وجمعتي الباكاج إلا خص داك الباكاج ينفعك بارتو أي ما تسويتش يمين لا ماشي مثلا نمشي مثلا تيم ماروك ونبقى نخدم معاهم في الخليج خويا وانا فاش نخرج من تيم ماروك نبقى تنشوف شوف هذاك صيفات في بركان تفرقع في بركان صافي خويا حنا قرينا هنا ابليكو نقدو بلادنا مثلا خاطرات كتجي تصب الشتاكات ديالها زعما ماشي حشومه. دونك فوالا لي كومبينيزون ديال الفوال وما كاينش هذيك اللي تجيك مزيان الا درتو لي كومبينيزون نيو مارك في الروبو وجبتو الفراياج ديالو غتلقاوه اكثر من الفراياج اللي يعطيكم في شي اكسل باش كيخدموا لي بيرو دي. دونك فوالا الفوال ديالنا هو هذا هو بلو سيكوريزي دونك نيو مارك بلي سيكوريزي ولكن ما تقدرش تلعب عليه هو دونك فوالا هنا هما لي بوط لي دغيب هنا هما هادو رونفور غوش رونفور دغوا فوالا سميتو لا لونغور ديال الفوال لا هوتور ديالو ليبيسور 25 غادي نشوفوا هاد 25 واش غدوز في لي لونسمون ديال الفوال ولا لا. دونك اشنا هي اول حاجه كنديرها فوالا دونك غادي نبدا هنا البارامتر ديالي غادي نبدا هنا دونك هنا غندير فليكسيون كومبوزي ما بقيناش فليكسيون سامبل خدام. دونك هذا فوال انتيريور ولا اكستيريور؟ هذا فوال انتيريور ولا اكستيريور؟ دونك هذا فوال اكستيريور. دونك لونروباج بحال هكذاك واش دوغيب ولا انترميديير هادشي اللي بيقصدوا لك. دونك لونجيتي ديالنا نخلي نبدا من 10 ولا من 12 ترانسفيرسال نخلي له 8 اوكي تخيسو ديما عندي ما ندير بهم. دونك هنايا غنخدم بلي بار الفوال ما كنفيرايهمش بلي تخيسو دي. دونك هنا كنجي هنا ليسباسمون هذا نخليه كومسا تنشوف اشنو عطاني تخيسو دي ما نخدمش بها. هنا هاد الدي كندخلها مثلا 30 سنتيمتر اونغيستري هذا نشوفوا واش غيعطيه حتى هو فرونسيسا خليها اوطو اوكي. دونك واحد الحاجه هنا في لي فوال ماشي نجي اوتوماتيكمون ندير كالكول باش ندير له كالكولي غيقول لي اوكين شارج ني ابليكي خاصني تهز لي الشارج لا ماشي ابليكي هنا بوغ لي فوال خصني نجي كليكي عليه فوال كليكي ب 3 كندير ميزاجور ماشي. دونك هنايا ميزاجور دو لي واش دار له ميزاجور ولا ما دارش. دونك فوالا ها هو انا كي ابليكي دابا عاد كيدير الميزاجور باش يشارجي لي شارج لي ابليكي على الفوال الا ما تبلوكا عاوتاني داز. دونك غادي نشوفو هنا واش داز ها هو يلاه داز دونك يلاه دار الميزاجور كنشوف هنا كالكولي. دونك دابا غيدير له كالكول دونك بوغ لي لونسمون ب 25 سنتيم ما عنديش مشكل. دونك اشنو هي اول حاجه غنمشي نشوفها دونك هنا شوف نوض كالكولي ما فيها شي ايرور البيسية هاد نوض كالكول ديال الفوال راح نبقى بلا ما تصدعوا مع راسكم. اغلبيه ديالي بالغيب ما تيخدموا اللي باغو ديزو كيحطوا الفراياج الفوالي من راسهم. شوفوا هنا شنو حط هنا
فين هو الفوال ما كاينش دونك غنكليكي على زوم انيسيال ما جاش دونك ها هو شو داك اللي لا صافي داكشي فوالا خصو يجيب لي حتى هذا اللي هنايا ها هو هذا هذا بروكو فوالا هذا عطا الركوفرومون بس عندي راه غير حماق لا لا ما مدير سدات شي بار دونك فوالا لي بوط لي تغيف هاد لي بوط لي تغيف نحسب لا سيكسيون ديالهم ونعاود نحط الفراياج من عندي دونك شحال عندي هنايا دونك خصني نافيشي طابلو ديال لي زارماتور عندي ديامتر 32 14 عندي 32 28 حيت لي دو 14 بجوج دابا سيبوزون انا لونتربريز جاتها 32 كثيره 30 ديالاش الفراياج ديامتر هذا راه الديامتر ديال 32 اش خصني ندير غنحسب السيكسيون ديال 32 فوا 28 وغتزيدها شويه للجهه وغادي نخدم باغ اكزومبل ديال 20 غيكبر عندي لو نومبر ديال لي بار ملي كبر لو نومبر ديال لي بار غنكبر البوط لي تغيف فوالا غتكبر ليسونسيال هاد السيكسيون اللي في البوط لي تغيف نكونفيرتيها كيما بغيت ليسونسيال تكون سيفيزونت سينو راه نجي نوض كالكول ناخذ لي سوليسيتاسيون ابليكي على الفوال ونمشي للفيشي اكسل لا ما فهمتش هذيك ديال اسميتو ديالاش دابا لا جينا نشرح لنا غادي انت كبيره هذا راه بروجي في زون سيسميك دونك راه هادي داك الفراياج اذا كان عندك بحال هكا 32 تقدر تعاود بس راه شكون يعطينا الفراياج كبير راه لي كومبينيزون بنيو مارك هما اللي عطاو الفراياج كبير دونك هو درتي في اكسل تقدر عندك 22 يعطيك الحل دابا هاد لي بوط لي دغيف عطانا سميتو شحال النومبر ديالهم 28 هما هذا والديامتر 32 دونك انا غادي نشوف السيكسيون ديال سميتو غادي نشرح لك واحد النهار علاش يمكنناش نشرحو نعاودو ليك ممكن شونجي دابا هو عطاني هنايا شحال عطاني 14 سي 32 14 سي 32 انا غادي نجي نشوف 14 سي 32 à quoi est égal en T20 par exemple مثلا نخدم في T20 غادي تشوف سيكسيون ديالو شحال كتساوي خلاص سيبوزون انا غادي نقفلتها هنايا 20 T20 غادي نجي غادي نحط هنايا عندي هنا 25 دونك غادي نحط هنا 10 هنا 10 دونك هذا هو البوط لي تغيف نخدم في سباسمون مين اللي عندي ونحط هذه دابا هي البوط لي تغيف هذا هو البوان ديالي هذا الفوار راه هاز لا شارج فيرتيكال كبيره ديال لي زيسكالي وفيه وسميتو واخد شارج كبيره ديال السيد كي تشوفوا لي شارج ابليكي على الفوار غنشوفوهم دونك غادي نجي هنا رشارجمون بارك علينا دونك هذه لي طاليميت التيم اجي نشوفوا دابا لي طاليميت اكسيدونتال شحال فيه من نيوتن فيه 7 ميغا نيوتن 7 لو مومون شحال فيه في المومون 7 ميغا نيوتن متر فيها هذه لي طاليميت هذه الكومبينيزون سيسميك ديال سيزم اكس دوك هما لي كومبينيزون سيسميك هو عطانا الفراياج كبير علاش لا شارج كبيره دونك هاد الفوار راه بورتور وشاد بارتي كبيره السيزم الا بيت الفراياج صغار شنو خصني ندير غنمشي نزيد الفوال كيلكو بار نمشي نزيد الفوال الا زدت الفوال في جهه اخرى لا شارج سيسميك ديال هاد الفوال غتصغار سو كيف غيصغر الفراياج ولا ممكن نشوف البلان ديكزيكسيون واخا ما عندي ما ندير به الله يعلمت باباك هاتي راه كلشي تساتيرا كاين دوك الاخرين اللي غادي انا بيتو فيديو بيتو نعاود نديرو معاكم ديال البنات